دق بكي من الهنود الحمر، دق بكي ونوح وقهر، صدق منهوبين ومنكوبين ومتدمرين ومتطشرين، يا شماتة الشماتة. الله أكبر. البرشلوني غير يشرب هاي الدموع، البرشلوني غير يطرب على هاي الدموع، البرشلوني غير يتمنى هاي الدموع. قسما بالله، يعني انت تتوقع هيك هاقد بالقلاص هاقد تروي البرشلوني، الطهر البرشلوني على هاي الدموع مال اتلتيكو مدريد ولاعبين اتلتيكو مدريد. اي يابا يا اخي، لا من لعب، لا من استحواذ، لا من ضيم، ولا يخلي الناس تفوز عليه ولا هو يفوز على العالم، يعني كارثة قسما بالله. سيميوني وربعه ما يفيدون لب الحلاوة. فحق البرشلوني اذا فرح بخسارتهم، حق البرشلوني، بس هي تكمل الفرحة من يطلعون من دوري الابطال.